يا رب، أدعوك دعاء لا أعرف كيف أرتبه، فأنت تبصر الفؤاد وتلمس حاجة قلبي بيدك. فاللهم أياما كما أحب، وحالا إلى ما هو أفضل، وهما لا يبقى قائما في صدري، وفرحة ليس لها انتهاء. اللهم أمنياتي التي أنتظرها، اللهم طوق قلبي بعقود من الرضا والراحة والفرح. صباح الخير عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيان؟ صحيحتكم؟ اش كتعاودوا؟ المهم انا يلا غادا للصالون اختي، بقيت اليوم معطلة تفطرت مع الدريات وداك الشيء عاد فاش غاديه. وغدا اليوم السبت البنات، وغدا الحد ان شاء الله ما كاينش الحلان، ما غاديش نحلو. كل شيء معلوم. غدا ال finale تاع الانتخابات، هما كيقولوا CGEM، c'est نهار الورد، صباح الورد. نتمنى اختي يديها اللي على بالنا وبالكم بلا ما نسمي، لا يهزوني من هنايا. قال لك الاجنبيين ما خصهمش يرفعوا شي رايه تاع شي واحد ولا يهزوا شي تصويره تاع شي واحد من هذوك الجوج الرؤساء اللي كانوا، اللي غيجي جديد. قال لك حتى شي واحد ما عنده حق يشجع واحد بالنسبة للاجانب، ما بالنسبة لولاد البلاد راه بحالنا بحالهم لهيها، بحال ملي كيكون عندنا حنا انتخابات. هادشي اللي كاين البنات. اليوم رانا غادا للصالون، غدا ان شاء الله الدار، تنشوفوا في الاخبار اشنو كاين. غدا كلشي متمق، كلشي. الاكثرية الاجانب ما كاينش خروج، كاع الاجانب في تركيا ما كاينش الخروج ان شاء الله. ايوا نشوفوا، نتمنى اختي اللي كاين دابا راكم عارفين سميتو هو اللي بغيناه يديها. هادشي اللي كاين. نتمناوها اختي يديها يا ربي يا ربي يا ربي. او شفتوا اللي بغينا يديها هو هذا، هو هذا هو اللي بغيناه يديه، راه فين دايرين. المهم القضية مرونة هاد اليومين. هذا اختي اللي باغي يجي جديد قال لهم الا جيت ما نخليش شي واحد يدور على الاراضي التركية، يا سوريا كيف ما كان جنسيته. قال لهم بلادي بغيت نقيها. هي ولا ما جاش الظلمة. هانتوما البنات داخله عندنا المشمش المشمش المشمش. انا كنت سلت على ولدي غير بزز، قسما بالله كنت سلت عليه مسكين بواحد المشقة بزز. تسلت قبل باي خليته حتى هو غيتسلت عليه، بقيت نتسنى لتحت نتسنى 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 وصافي تطلع لي الدم وجيت. هادشي اللي كاين. شوفوا القضية ساقله اليوم السبت، القضية ساقله اللي عندها بلاصة شاده. صباح النور البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم اختي تكونوا في احسن الاحوال. اليوم الحد كيف ما قلت لكم في البداية تاع الفيديو تاع البارح السبت، اليوم الحد يا اختي نط عجنت على واحد الدلكه تاع المسمن. هنايا كندوب في الزبدة، وهنايا اختي لولبت العجينة ديالنا، واخا عين كبيرة جاتني طحينه هادشي اللي كاين درتو جاتني قليله، ولكن راه الصراحة ما قليليش. انا عيني كبيرة الا ما كلينا وشاط المسمن الصراحة كتجيني راه داكشي قليل. المهم هنايا البنات صافي راني ورقتو بالزبده وسميتو فرقت بالسميده الرقيقة بحال تاع الحلوى اللي عندنا في المغرب. ايوا اختي وهنا بديت كنطيب وغنعمر بريدي تاعتي وغنفيق الدريات. اليوم الحد كلشي جالس وانا انا ما خداماش. ايوا هادشي اللي كاين. وهنا اختي فطرنا وخرج راجلي جاب اللحم، قال لك والو ديروا كسكسو. ايوا هنا حطيت البرميه لاله ديروا كسكسو لينا، قال لك والدراري كاينه دار تاع المغاربة هنايا حدانا، قال لك ديروا قصريه لينا وقصريه ليهم. قلت ليه هي اللي ما تعاودش. هنا البنات اللحم عندنا البنات راه داير قرون هنايا الصراحة. ايوا هادشي اللي كاين. المهم حطينا اللحم. ايوا هنايا بديت كنكسكس بلا ما نوريكم التفاصيل تاع كسكسو، كلشي تبارك الله كيعرف يدير كسكسو. غير بغيت نشارك معكم نهاري وصافي. هنايا البنات الفوره الثانية صافي ما بقى والو، غنسقي حنايا نتغداو، تيجي ولدي يدي للدراري عاد فاش غنسقي ليه. ايوا هنايا البنات التعسيله يا اختي حتى الاخر، حتى التفويره الثانية عاد فاش درت التعسيله غنقلبها في الكوكوت باش طيب دغيا. وهنا اختي بالزربه داكشي هنا سقينا القصاريه تاعنا حنايا، وتا غنتغداو. تتقول لنا سعاد اليوم راه عيد ميلاد كريم وحنا ناسيين الصراحة. شوفوا اشنو غنديروا ليه، عرفتي تموتوا بالضحك. يا كريمة سنة حلوة يا كريمة. يبكوني عاوتاني. هنا البنات صافي تغدينا وسقيت للدراري تما قصريتهم هي هذه. شنو نقول لكم، الموت تاع الضحك وحق الله العظيم. عيد ميلاد كريم وما عارفينوش. ولي يا ربي. اليوم البنات 14 عيد الام، جيت اختي نشارك معاكم ال cadeau ديال عيد الام الا قبلتوا عليه. اشنو جاب ليا راجلي. ولفنا اختي، ولفنا عيد الحب، ولفنا عيد الام، ولفنا عيد المرأة، ولفنا. انتوما عيد الام اختي، عيد الام سعيد الامهات كاملين، كاع الامهات اللي كيتفرجوا فيا، عيد الام سعيد. ايوا اختي ملي جاتني قلت حتى نحلها مع المتتبعين ديالي. مبغاش تبرا ليا البنات هاد الصهد اللي خرج ليا هنا، مبغاش تبرا ليا والله ما بغات تبرا ليا. هادي هي البنات، غنشد هادي وغندير ليها اختي كويس وغنحطها هيك. اختي جيب لي نشوفو اختي، نشوفو اختي، نشوفو اختي. والله سي الله غنحلها معاكم. انت اختي، اختي حويجات الصيف اللي داخلين دابا. يقولوا محبة قلوب ولقينا المكتوب انا وانت يا خلينا نتعاشقوا جميلة نتفاقوا انا وانت يا. يقولوا محبة قلوب ولقينا المكتوب انا وانت يا خلينا نتعاشقوا جميلة نتفاقوا انا وانت يا خلاص نويت نقعد معك. وهنا البنات من ورا اختي كلينا كسكسو، درنا ال goûter، دوزنا عيد الام اليوم 14 كيف ما شاركت معاكم ال cadeau تاع اليوم عيد الام 14. وجينا اختي نتفرج وصافي البنات. جلسنا اختي دابا راه بداو النقاط، يعني كيجمعوا النقاط تاع كل مدينة. ونتمناو اختي اللي عزيز على قلبنا هو اردوغان، بغيناه يديها واخا ما عندناش الحق نخرجوا نغوتو نحيحو. المهم في القلب بغيناه هو يديها. وما نسيتش البنات تصويرة ملكنا اختي راه معلقه امامكم. اللي جا عندنا يعني تركي ولا شي حاجة كيقول لنا منين هذا، قول ليه الملك تاع بلادنا اختي مفتخرين به، الله يخليه لنا تاج فوق ريوسنا يا ربي. ومادام ولينا عايشين في هاد البلاد وولدنا وليداتنا الحمد لله في هاد البلاد، حنا كنتسماو عندنا داخلين نصاصيين نصاصيين كيخلاوها في هاد البلاد. حتى هذا الله يعمرها دار، هاد السيد الله يعمرها دار، حتى هو مصايب ليهم البلاد، اي حاجة كيحققها ليهم الحمد لله. هادشي اللي كاين البنات. هنايا اختي غنوض نعس، المهم كيبان هنا داها. المهم البنات دابا الوحدة تاع الليل اعلى رتبه هي سميتو اردوغان هو اللي داها هنا. المهم هنا الصباح البنات باقي ال grillage حدا كانوا حابسين به البارح بالليل ملي كانوا كيجمعوا في الاصوات وداك الشيء. ما خرجناش حنا البارح بالليل، الدنيا مرونة، القضية معسكله، ما بغيناش نخرجوا، ما خرجناش من الدار كاع نهائيا، ما شفناش الزنقة كي دايرة. راجلي خرج صوت ورجع، باقي ال grillage كاع ما حيدوه هنايا. المهم البنات هو راه هو الاول الصراحة جا اردوغان، ولكن البنات باقا واحد الحاجة، باقي الاصوات في فرنسا وفي المانيا وفي اسبانيا، كاع الدول الاوروبية باقي فيها الاصوات تاع الاتراك اللي عايشين في اوروبا. باقي قالك حتى يجيو عاد فاش يمكن لهم يشوفوا اعلى رتبه ديال من. المهم هنا نقول لكم بسلامه، نتلاقاو في فيديو جديد ونقول لكم شكون اللي.